راديو زمان. راديو زمان. جفاه مرقده وبكاه ورحم عوده. مستمعينا الأعزاء، يوم 9 ديسمبر سنة 2009 رحت علشان أزور صديقي الأستاذ عبد الرحمن الأبنودي رحمة الله عليه. أستاذ الأبنودي كان وبسبب وضعه الصحي يقيم إقامة دائمة تقريبا في شاليه بسيط متواضع بيملكه وحواليه 4 فدادين مانجا في قرية الضبعية، ودي قرية نواحي أبو عطوة في محافظة الإسماعيلية. حكاية 4 فدادين مانجا دي بالنسبة له، حكاية المانجا دي بالتحديد، نقدر نشوف في جوابات حراج القط لما فاطمة بنت أحمد عبد الغفار بتهون يعني من شأن اللي هي بتعمله، وهي بتسوق الكرم يعني بتزرع كرم النخل اللي هو فيه 10-15 نخلة كده حوالين البيت، بتزرعه ببعض أصناف الخضار. فبتكتب لجوزها في جواب من الجوابات بتقول له وبعدين دول جراطين يعني مش 16 فدان مانجا. ففدادين المانجا بالنسبة لعبد الرحمن الأبنودي القادم من أبنود في صعيد مصر دي أعلى حاجة في الدنيا ممكن تتزرع. هو جاب لنفسه أو بنى لنفسه شاليه بسيط للغاية من دور واحد مدهون كله من بره ومن جوه باللون الأبيض في وسط 4 فدادين مانجا، مزرعة من 4 فدادين مانجا في قرية الضبعية بمحافظة الإسماعيلية. واضطر بسبب حالة الرئتين عنده، لأن كان عنده ربع رئة بس اللي شغالة والباقي، وبسبب الإنفيزيما ما كانش بيعمل تبادل الغازات، يعني كانت الرئة تتنفخ وتفضى لكن مفيش تنفس بيحصل، مفيش تبادل للغازات بيحصل ما بين الحويصلات الهوائية وما بين الدم. وبسبب هذه الحالة أصبح لا يحتمل الوجود في أي مكان فيه هواء ملوث، وناهيك طبعا عن أن يكون هذا المكان هو القاهرة، إحدى أعلى مدن العالم تلوثا. وبالتالي كان مقيم طول الوقت تقريبا في الضبعية إلا فيما نظر وإلا فيما اضطر إليه. رحت عشان أزوره ولا جديد في الأمر، بين آن وآخر اعتدت أن أنا أزوره، ولم يكن هناك شهر تقريبا يمر من دون أن أنا أزوره. وأحيانا كان في أقل من كده إذا ما جد جديد يكلمني على التليفون وأروح له فورا، فقد كان وما زال الأقرب إلي. 9 ديسمبر 2009 كان يوم الأربعاء، ولأنه يوم الأربعاء قلت له على النكتة بتاعت إنه مبارك قال لنظيف، قال له اكتب يا أحمد عندك في الأجندة تقرر اجتماع الحكومة يوم الأربعاء. قال له الأربعاء يا ريس الهمزة على السطر ولا الهمزة على الألف؟ قال له خلاص يبقى السبت يا أحمد السبت. وقعدنا نضحك، وبعدين فوجئت انه بيقول لي انا عايز اعمل معاك حوار بس ما تنشروش الا بعد ما انا اموت. قلت له حاضر. طلعت الشرايط، وعلى الكاسيت اللي عنده في البيت 3 شرايط كاسيت، كان هذا هو كل المتاح معي، وهذا ما ملأناه تماما بهذا الحوار اللي ما أجريش ورا بعضه. يعني احنا ما قعدناش نملى ال3 شرايط مرة واحدة ورا بعض، لا ده أنا قعدت معاه يومين. هتلاقونا في بعض الصور واحنا لابسين البيجامات والملابس البيتية، وفي صورة واحنا قاعدين في المكتبة، مكتبة شاليه الأبنودي في قرية الضبعية، وانا لابس ملابس كاجوال كده خفيفة، لاني كنت خرجت لغاية اقرب محل سمك ورجعت تاني، فلبست ملابس كاجوال كده بسيطة خفيفة نقدر ان احنا نخرج ونرجع بيها بسرعة. على اي حال هذه هي قصة الحوار الذي طلب الأبنودي ألا ينشر إلا بعد وفاته رحمة الله عليه، وقد حرصت على أن أفي له
بما طلب ولا أملك إلا أن أفي بما طلب. هذا الحوار سوف أنشره لحضراتكم على هيئة عدد من المقاطع، كل مقطع منها يختص بموضوع من الموضوعات. كانت بداية الحوار ومنطلقه هي هذا السؤال، واللي بناء عليه الأبنودي اتكلم في كل الموضوعات. نعم أخوي. وصحيح بالظبط. والناس اللي انت شفتهم في حياتك، مواقف اللي مرت بيك، الحاجات اللي انت عرفتها وانا مش عارفها. في حاجات كتير في الدنيا وفي الادب وفي السياسه وفي الاجتماع وفي العلاقات بين البشر. الحاجات اللي انت عايز تقولها الآية تحكيها لها هي ونور عشان يفهموها وتحصنهم بيها. عشان أولا إحنا سر المأساة الآن بعد قضية العولمة وبعد ما أنا علمت البنات تعليم من خلال قنوات أجنبية طبعا، لأنه تعليمنا كان يقضي عليهم، ليس يعني رغبة في التفرنق، ولكن لأنه لم يعد هناك تعليم في مصر كما نعلم جميعا، إلا بمبادرات فزة من الولاد، والولاد يكونوا يعبئوا بطاقة تحريضية كبيرة جدا من أب حد الوعي ولديه من الوقت والطاقة ما يسمح له بتحصين أبنائه ضد كل المؤثرات الحادثة. فهذا الطفل من الممكن أن يتعلم في المدارس البلدية يعني والمصرية، ولكن يعني يلجأ إلى قدراته الذاتية في تحصيل ما فاته مما يدرس في المدارس الأجنبية. ولكن هذه ليست ظاهرة، ودي قضايا يعني أمور فردية جدا ونادرة. وكل ما هو حادث الآن إن كل الأجيال الجديدة كلها متعلقة بهذا، إما طبقة يعني فيري لو تحت خالص خالص لا أمل في صعود أكثر من 2 في كل مدرسة أو 3 أو 4، وأولاد يعيشون في أمريكا بس وبياكلوا هنا ويشربوا. هي فكرة تأكل الطبقة الوسطى بس تطبيقها في يعني أثر ده في التعليم. أنا مش عاوز ألجأ للطبقة الوسطى، احنا كنا الطبقة الوسطى كنا بنتعلم ما ده لما التعليم الأرضي ده وخلق منا مخلوقات صالحة جدا. لما كانت موجودة، لما هو حتى هي انتهت قبل وجودها المادي، انتهت لأنه حالة الغزو كانت زي ما يقولوا عندنا الموجة غزرت على العوام، إن العويم الشديد والخبير الموجة غزرت عليه لازم يغرق، والعرب يقولوها إن التسع على الخرق وعلى الراقع، لأن الموجة كانت أقوى من كل شيء. ما زال موجود في الطبقة الوسطى قطاعات كبيرة ما زالت موجودة، لكنها متعلقة بطموحات أكبر ورغبة في الانفلات من الأوضاع التي حدثت، وكل واحد يعني بحث عن طريق للفرار. كل منا بحث لأبنائه عن طريق للفرار. الفقراء الذين لا يملكون والناس اللي هي بسيطة جدا استسلمت وراحت تبحث عن الدروس الخصوصية والبتاع، يعني استسلمت لتلك الشهادة التي تأتي بدون طائل. لأنه يعني أنا أذكر أنا وأمل دنقل حين جئنا إلى القاهرة لنتعلم في الجامعة وفشلنا من جرينا وراء الأمسيات الشعرية وجمعية الأدباء، نادي القصة، رابطة الأدب الحديث، ندوة ناجي، ندوة إلى آخره. كان كل يوم كل ليلة في أمسية بتعقد دائمة. الستينات دي كانت يعني
يعني كانت يعني تضج بالحركة والبؤر. اختلفت ليه انت وقبل؟ ثقافية، لا لسه عايز بس أكمل الفكرة دي. احنا ما اختلفناش، احنا تباعدنا. هو شافني أنا مرتبط بالسياسة بصورة عملية، هو كان رأيه إن كل ده كلام فارغ، وأنا كان رأيي إن هو راجل فوضى. هذه يعني احنا ما تواجهناش بده، مفهوم، ما حصلش زعل يعني، إنما تباعدنا يعني. المهم، فما هو حادث الآن وإن أنا عندي آية ونور مثلا، تجربة طبعا جديدة بالنسبة لي أنا، يعني أنجبت وأنا كبير، ولا خبرة لي ولا صبر. يعني الإنسان لما يكون صغير مثلا وينجب عنده وقت يقعد مع أطفاله ويحكي لهم وياخدهم ويجيبهم. دول جوني وأنا كبير، فالفرق بيني وبين الكبيرة 50 سنة، مش 50 سنة، يعني أنا أبقى 50 سنة وهي تبقى 5. لا غير صحيح، ده الفرق بيني وبينها 50 سنة. يعني خيبة، يعني كان يعني وقوع فكان علي لا اتركهما، لا تفعل ما فعل الشيخ بك، شيخ الأبنودي، اتركهما، إذا كان البيت صالحا سوف يصلح، وإن كان مش صالح أو مفكك أو بتاع، هي دي حياتهم في كل الحالات. مهما قلت من خطب ومهما من حوالي تربية قولية أو انعكاس العلاقة اللي في البيت هي اللي بتحدد مسار الطفل بعد ذلك. حقيقة الأم والأب متفككين، يعني بيحصل هذا الانتماء والتنازع والانقسام والاضطراب، منعكس عليهم في حياتهم المستقبلية الاجتماعية. المهم، فأنا يعني دلوقتي في الغربة اللي حاصلة بيني وبين أطفالي، والأمي آية تعلمنا فيها الكبيرة، بمعنى أنها دخلتها مدرسة مثلا ما أعرف إيه مصر مثلا للغات، مدرسة إيه للغات، كلمة اللغات كنت فاكر إنها تغنيها، يعني تميزها عني، لأن أنا ما كانش فيه لغات أصلا في حياتي مثلا. فودناها هذه المدارس، واكتشفنا بعد فترة أنها لا تتعلم العربي كويس ولا تتعلم اللغة الإنجليزية أو اللغات بقى صورة كويسة، وإنه نقلناها من مدرسة لمدرسة، فاكتشفنا إن إحنا بندور في دايرة مفرغة وبياخدوا فلوس كتير. فقررت أمها في بادرة كده بعد ما سألت الناس إنها توديها الأمريكان دبلومة، إن المدارس بتهيأ للجامعة الأمريكية. فوديتها، قالوا لها طب استني لما تخلص الإعدادية. خلص الإعدادية هتاخد مثلا هتتوظف بالإعدادية. فبقى أرسلت بها بقى للمدارس والبنت انتحرت من أجل أنها تحصل على الدرجات الرهيبة اللي دخلها الجامعة الأمريكية. بقت تحفظ كم من الكلمات الإنجليزية لا يقوى إنسان على حاجة. منتحرة، بقول لك يعني نوع من الانتحار، يعني لا تاكل ولا تشرب ولا تقوم ولا تشاركنا في شيء. طب ده طبيعي؟ هل من الطبيعي ان انا عربي او صيني او؟ هي شافت المدارس اللي دخلتها. احنا اولا ساكنين في القاهرة في حي مدارس، يعني في مجمع مدارس في نفس الشارع، يوسف السباعي وغيره، يعني ايه كم من المدارس المتجاورة متلاصقة. وكل يوم بتشوف العيال طالعين صياعة، يعني مش ايوه يعني مش ممكن يكون ده ايه طلبة. فكان هو ده هروبها اصلا، مش عايزة تبقى زي دول، مش مستعدة. وشافت المدارس اللي هي افضل من دي اللي بالفلوس، قالت برضو مش مستعدة، فانتحرت من اجل انها تبقى في الجامعة الامريكية هنا، يعني تبقى في ليفل اخر من الحياة، ونجحت في ذلك. يعني بتتخرج السنة دي هذا الشهر تتمم اعوامها ال4 وتخلص وحاجة زي كده. والتانية في طريقها لهذا. التانية بقى استفدنا من التجربة، دخلناها
من العام الأول مدرسة إنجليزية، فانضبطت كشخصية وكتعليم. ودلوقتي لما آية تقع في مأزق دراسي وكده، اللي بتعمله نور اللي بينها وبينها 6 سنين هي اللي تعمل نور. يعني بتكتب شعر بالإنجليزية، بتكتب قصة، يعني دخلة جد. وفي نفس الوقت البنت فيها اللطشة المصري. يعني بتيجي هنا مثلا في القرية دي تقعد معايا 4-5 أيام. آية ما تقدرش تسيب عالم بنات الطبقة، بقايا بنات الطبقة المتوسطة. هي ما بتصاحبش أبناء الأغنياء هناك، لأن هذه الجامعات دول أبناء اللصوص وأبناء الشرائح العليا من الطبقة المتوسطة وعقلاء الطبقة الغنية والحرمين. اللي عامل مصنع اسمنت، اللي عامل مصنع حديد، اللي عامل. فهي آية بتاخد يعني مصادقة أبناء الطبقة المتوسطة المعقولة، بقايا الطبقة. فيعني برضو في التزام، ما فلتوش البنات يعني، لأن في اسمها نهال كمال لديها قيم مش حنبلية. ولأن زي ما أنا شفت كان في البيت عندك كان بتدخل المس بتاعت الفرنساوي وسيدنا الشيخ يحفظ القرآن. هو كده كان في المس بتاعت الفرنساوي، مش كده؟ كان ترتيب الشيخ بيدخل الأول يحفظ القرآن الساعة 7 الصبح، قرآن ولغة عربية. ولغاية الآن لغاية الآن هذا الرجل ياخد مرتب يعني أكثر من مرتب نهال في التلفزيون. لكن أنا مصر عليه. صحيح موجب جبروت ولا قصة الشيخ الأبنودي لأنه كان بيضربنا بالمركوب. عشان يقول لك ده خط اتقابل بيه ربنا. يعني الخط له قداسة اللغة، واللغة لها قداسة القرآن اللي نزل به. لا ده رجل طيب ولطيف ويتحايل عليهم يعني عشان يوصل لهم. بس مع الكم حدث ان يعني اقري آية ممكن تقرا صفحة تبقى الأخطاء قليلة. ما العلاقة بينك وبين الشيخ الأبنودي كانت دائما وأبدا علاقة ملتبسة، وأنا شخصيا من خلال صداقتي بيك أنا ما شفتش علاقتك بالشيخ الأبنودي تصلحت إلا في آخر 7-8 سنين. هو ده الحقيقة. هو أنجب كثيرا، زي ما يكون كان عاوز ربنا هو اللي يعولهم ويوفقهم بدون هو يعني ده كان اعتقادي. فيما بعد لما مات اكتشفت انه ده اللي كان معاه هذا ما كان يملكه بالله، ما كانش يقدر على لم يكن بخلا وإنما كانت القطارة بتقطر على قد اللي فيها من ماء. وأنا كنت بعتبره يعني إيه رجل بخيل. لأن أنت كنت لما تقول له يابا عاوز قرش أجيب كراسة وبتاع، قلت لك أنا الحكاية دي. كان يحط إيده في السيالة كده بعد استجواب طويل ويفضل يعمل كده لأن خايف يطلع 5 صاغ فينكشف إن لديه ثروة. وأنا دايما أقول إن كل القروش الممسوحة في مصر مسحها الشيخ الأبنودي في جيبه وهو حاطه كده عمال يفرز في القروش ويقراها بصبعه فيهلكها طبعا مرة و2 و3 يعني يقراها عدة مرات يعني فيهلكها يعني تصبح عملة غير صالحة للاستعمال. ده من ناحية. الناحية التانية يعني أنا هو عكس كل ما أفعله مع بناتي، إن هم أحرار في اختيار طريقهم. يعني أنا كنت عايز أدخل أداب إنجليزي، أصر إن أدخل أداب عربي فمشيت من شذور الذهب في كلام العرب. مش سبت الكلية، مش مشيت فيها. أي مشيت. لا مشيت رحلت. ما مش هدرس شيء، مش بيحبوا الشيخ الأبنودي يعني هو قدر يطلع الشيخ جلال الأولاني من الأزهر. عبد الفتاح جه بعد الثقافة
كانت الثقافة قبل التوجيهية اللي هي رابعة ثانوي بالنظام القديم، لقى معهد مش عارف ايه كده بالانجليزي، يطلع مدرس انجليزي. راح ناطط دخله، فدرس 2 فيه انجليزي، طلع مدرس انجليزي وخد سكته بقى. ابوه ما قدرش ايه يكح، مالوش مهنه اخرى، فما قدرش بقى يجرجره مثلا يقرا قران ولا فقه ولا حديث ولا حاجه، ما قدرش، راح منه. فجاء علي انا قلت عايز ادخل اداب انجليزي، فاعتبرني كافرا اني لازم ادخل اداب لغه عربيه. خد بالك، اداب زي بعضهم، مش مؤمن بهذه الجامعات، بس اللغه العربيه تهون الامر. دخلت ورحت بصيت كده، عرفت ان انا مش هيحصل. انا كنت عايز اقرا شكسبير واقرا، يعني عاوز اقرا الادب الانجليزي. كنت بدات اكتب شعر فيوسع معايا الدايره فرفض. اضطريت فيما بعد بسببه اقرا كل هذا الادب بالعربي. حرمني متعه ان انا اقراها في اصولها. يعني اخويا ده اللي هرب ده يعتبر من افضل المدرسين الانجليزيه كان. بس انت عملت الحاجتين بعد كده، انت خدت اداب عربي وعرفت انجليزي كويس. اعمل ايه؟ بس يعني كنت كبرت وبقى الامور صعبه، يعني اجتهد ولكن بصعوبه. انما وانا داخل جامعه ومفروض عليا اعرف، كنت هعرف احسن، كنت هكتسب لياقه كبيره. المهم الشيخ الأبنودي لم يكن ودودا، يعني كان مثلا انا قلت لك كان يضحك مع اصدقائه. اول ما يلاقي حد مننا جاي كان يمد ايده يكشط الابتسامه او الضحكه من على وشه، فيرجع لوجهه اللي هو صارفه لنا، اللي احنا متفقين معاه عليه. ما كناش نحب مثلا نقعد معاه على الطبليه لوحده، ما يضحكش. ما طبعا والده كان، انا قلت لك انه جدي احمد ده لم يرى مبتسما طوال حياته بشهاده القري. فواخد دي معانا، بس انما هو راجل فكه جدا وذو نوادر وبتاع، بس مع اصدقاء. اعتماده على قسوته طبعا مع امي في الفتره الاولى، وانا كنت اللي مع امي في الوقت ده. يعني كنت انا اللي يعني الايه الاربع 5 سنين اللي عيني اتفتحت على قسوته معاها، خلاني دايما شايل له هذا الامر، لان امي عذبت كثيرا وصبرت كثيرا، ولولا انها فاطمه جنديل كانت يعني ما حدش يصبر الصبر ده. هي اتحملت هي حياتها لوحدها، ولانهم مخلوقات قدريه. هم بيعتبروا ان يعني ايه الشعب المصري ده ما بيقومش بثوره ليه؟ بيعتبر ان الفقر والغنى ده من عند الله، ويعتبر ان كل انسان بما قسم له، واخد بالك، وان كل انسان ربنا مقدر له ما هو فيه، فبيقبلوا. لكن في فرق او في تحول كبير حصل ما بين زمن فاطمه قنديل وما بين زماننا ده. انه في زمن فاطمه قنديل مش بس فاطمه قنديل كانت هي متميزه شويه او هذا القبيل، لكن اعتقد الزمن كله كانت الناس بتتحايل على هذا الفقر بوسائل شريفه وبوسائل ابداعيه، بوسائل تضيف للحياه، يعني تضيف لركب الحياه والحضاره. هقول لك انا بس العالم كله اتغير الان، ولكن هؤلاء البعاد قوي ما زالوا يؤمنوا بأن هذه إرادة الله، وأن أوضاعهم دي لا يمكن تغييرها لأن ربنا عاوز كده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طال عزم قانا من البنية الخربان، قلقت لك عدس الحمام اللي اتنفس، بطلق شيء للحمام اللي كان مليء.
هي حطيتك في صحن نحاس وثقلتك بالرصاص وأتيتك البحر الغطاس. لا تبان فيك جبت ولا راس تقول الله أعظم الله القوي. أولها بسم الله وثانيها بسم الله وثالثها بسم الله ورابعها بسم الله وخامسها بسم الله وسادسها بسم الله وسابعها لا حول ولا قوة إلا بالله. يا عيني علي يا فايدة. قال عزم قانا من البنية الخربان. زمن المنحط اللي احنا فيه زمن الاستغلال شديد، اللي ارتفعت في اسعار البذور، اسعار الكيماويات، اسعار، يعني انا بسميه زمن ما بعد السد العالي. لما الطمي انتهى انت بقيت مضطر تخصب الارض بمخصبات كيميائيه ويعني تسمدها وطبعا الارض ربت امراض انت مضطر تستعمل مبيدات لم تكن تستعملها في السابق. يعني انا لا اذكر ايام الفيضان ان كان في لطعه قطن في الصعيد رغم الحراره. تفتكر يعني كان طيب لو ما كناش عملنا السد العالي؟ لا انا مش ضد السد العالي، انا عارف انك انت منتظر. لا لو خلي تاجل الموضوع ده شوي. ده موضوع كبير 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 وهو مسؤول عما نحن فيه الآن. إذا عايز تفتحه الآن نفتحه، بس كده هنطير كل لا وعموما نفتح. السد العالي أعظم مشروع في تاريخ الشعب المصري، لولاه لكنا بنشتغل الآن يعني إيه سفرجية وجرسونات في اليونان اللي كانت عندنا، يعني جرسونات وسفرجية، أو كنا يعني إيه نضيع أو نبات. 7 سنين الحجاف اللي جم كانوا كفيلين بالقضاء علينا، وال7 سنين غراج اللي جم كانوا كفيلين بتدمير كل شيء، ولا يعرف ذلك إلا من شاهد الفيضان ومن عانى منه وإلى إلى إلى آخره يعني. لكن كان النيل طبعا هو منذ اختفى النيل بصورته القديمة اختفت كل الأشياء، كل ما يستتبعه من فصول من زراعات من كله غير في طبيعة البيئة المصرية، البيئة الاجتماعية كمان المصرية أو البيئة المصرية، يعني الاستقرار في التقسيم السنوي، تقسيم الفصول، تقسيم الأيام، تقسيم، لأن كان برضو مرتبط بالماء، كل ده مرتبط بالفيضان. جاء الفيضان توقف. طبعا أنا أذكر الحرجة دي اللي أنا اقتبست منها اسم كلمة حراجي، وهي الأرض الخصبة المعطاء ذات المساحات الكبيرة، أذكرها وهي يعني إيه متشققة، وهي يعني فاتحة فاها في انتظار النيل. بقى احنا بنزرع كنا زرعة واحدة، بعدين نشتغل بشوية الشواديف والبتاع أي حاجة كده، لكن يعني لم يكن هناك زراعة. يعني بتعجب لو السد ده لم يعني يبنى والشعب المصري ده في هذا التنامي الكبير، لم يكن. كنا زي أبنود، يعني نبقى منطقة طرد سكاني زي أبنود، لا نستطيع أبنود أن تحتفظ إلا بثلث أبناء، وعلى الثلثين الآخرين أن يدبروا أمورهم خارج، إشي مناجم، إشي بتاع، إشي أسواق، إشي بحر، إشي. المهم هو مش على حساب البلد، بعيدا عن البلد، ويمكن يبعت للبلد بعض الفلوس والبتاع لعيال حريم لعيال بتاع، يعني تنتعش أبنود خلينا، لأنه الرقعة الزراعية ضيقة جدا بالنسبة لعدد الناس. فكان الفيضان لما بيجي، أنا فاكر لما كان يجي يغمر هذه الأرض كانت تخرج الثعابين والعقارب من هذه الشقوق وتعوم على وجه الماء، وإحنا حتى كنا نجني الجنية الأخيرة في القطن ونحن غارقون في الماء، والتعابين حوالينا والعجارب والحاجة اسمها أم شبير قد الشبر كده ضارية بقى الأكثر من التعابين والبتاع، وهم 44 وكل الأشياء السامة والقاتلة دي.
لكن كنا مثلا في حاجة اسمها العمية. العمية دي من كلمة يعم، الخير لما يعم. فكان معرفش كلمتك أنا في الحكاية دي؟ لا. كانت العمية دي القناطر الموجودة اللي هي بالهويس كده، اللي هي الحديد دي. القناطر دي، القناطر الكبيرة فيها يشتريها حق استعمالها يعني باعة الأسماك الكبار، ويجوا ينصبوا عليها شباك مثلا طولها حوالي 250 متر، شباك تضم كل قد كل القناطر، الفتحات بتاعت القناطر، وبعدين تتفتح. ما كل ده بيكون مقفول. بتتفتح القناطر فيندفع الماء، ماء الفيضان اللي جاي، اللي السمك فيه جاي من بلاده بقى وبتاعه متربي على الغريان، سمك نظيف لأنه يأكل طين، وجاي ويروح داخل في هذه الشباك. احنا كنا نجيب حاجة اسمها الخرايط. الخرايط دي عصايتين، هي شبكة، بس شبكة من هنا عصايتين كده وشبكة، ونعمل كده ونغرف، يعني حاطين مقاطف. واخد بالك، عيال تغرف وعيال تحط في المقاطف. وقرى الصعيد كلها تبات مش عارفة تعمل ايه في السمك. يعني احنا بيكبسوا جرار مثلا، يعملوا 4 جرار ملوح للعام من ده، من النهر قبل السد. انا بس بقول لك على كلمة الخير والنيل القديم بتاع الفراعنة ده. العمية منين الاحتفال به ده قوي في العمية. الصير كله ده، الصير ده اللي يتكبس ايه؟ ملوحة. والجراجير اسمه جرجور عندكم، احنا اسمه جرجار. يعني ملوحة الجراجير دي مقولة. والراي والكلاب اللي ديلها احمر، اللي زي البوري بس رفيعة وديلها احمر، ده الكلاب دي اهم عندنا، اغلى ملوحة وهي والراية. خلي بال حضرتك. وبعدين بقت ويكبسوا ده، وبعدين تولع كل افران القرية ويشبكوا بقى ديوله كله في الردة كده، كل 5 6 كده في الردة، ويشبكوا ديله ويحطوه في الفرن. يطلع بقى نفضل ناكل فيه مثلا شهر، لانه بيجرجشوه. فانت بتاكل يعني داخل طالع واخد في جيبك 20 30 سمكة قاعد تجرجش فيهم زي الفشار، زي اللب. ايوه والله. وبعدين تتعمل بقى الجراميط بقى والبتاع والفتاي اللي هو البياض ده، يتعمل طواجن. ما كانش فيه ثلاجات، فكان احنا بيعملوا حاجه اسمها العليقات. العليقه يقول لك العلاقه. العلاقه دي 2 أو 3 من الصفيح. عارف الصفيح؟ شرائط الصفيح التي تلف صناديق البضاعه اللي جايه من مصر ومن البتاع. دي بناخدها، ياخدوها الناس الحدادين ويصنعوا منها ايه؟ عليقه مدلايه كده من 2 أو 3. فانت تحط طواجن هنا عشان الهواء يضرب فيها، وهي مش مسدوده، هي شرايط، فالهواء بيخترقها من كل ناحيه. فتفضل الناس مش عارفه ما تاكلش عيش عشان تخلص قبل ما يعفن، عشان حراره الجو. وكل ده بيحصل في الدميره، يعني في الصيف. مش دي بقى القضيه وبس. لما المياه تيجي تنسحب، طبعا قبل ما تنسحب انا عايز اقول لك برضه الحياه بتختلف خالص مع وجود الفيضان. الميه تحت البيوت، النيل تحت البيت اللي كان بينه وبين النيل كيلومتر أو كيلومتر ونص، لا الميه بتخبط في بيتك اللي انت بترممه بعد الفيضان يعني كل الحياه بتدور حول النيل. فما فيش وقت تفكر في حكومه،
النيل أبونا، لما نقول النيل أبونا بيعطينا كل شيء، وبيدينا طمية نليس بيوتنا تاني ونحملها، والناس ده عالمها، لا تحلم بأنها تروح خليج ولا بليج ولا كل الفساد الذي حدث واللي دمر اللعبة دي.